ها؟ واش يصحابك ولو واحد في الدنيا غادي يحميك مني؟ هضري والله لا كانت لك ولا عشتي هانيه دقيقة واحدة بعيدة مني. بهيجه ما بقاتش كتخاف منك. واخا سي، احنا غنشوفوا السي اللي شاد مرات الراجل عنده في الدار، وغادي تشوف دابا شكون اللي غادي يحمي القانون، انا ولا انت؟ يلا هضر، انا بغيت غير نفهم اش دخلك ما بيني وما بين مراتي، واش انت راجل ولا وسخ؟ انا هو اللي غادي نهرسك ديك الوجه الا ما خرجتيش دابا من الدار. شنو قلتي؟ ضرب، يلا ضرب، ضرب رجل الامن زايدة من الفوق ياك. طلق يدك موسخ. تلقاو عند القاضي، وديك الساعة عاودي لهم على دوك التصويرات اللي خديتي مع المخيط. يلا هما عندي مازالين في التليفون اللي خلى قبل ما يهرب، فهمتي؟ ديك الساعة غادي نتهمك، عرفتي باش؟ خيانة الزوجية.